السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في قناتي. اليوم غادي نخدم معكم كوين كوفرتور ملتي كولور بالالوان. غادي نخدمها هي عندي الابيض والبيج والغوز والفيغ والفيشيا، وعندنا الادوات المقص والسنتيمتر والكروشيه طبعا. هيا نبدو مع بعض. عندنا اللون القاعدة هو عندي هذا البيج، نبدا به. غادي نبدا بعدد السلاسل، وماذا بيكم يكون عدد السلاسل فردية ماشي زوجية. اولا نبدا بعقدة البداية كالعادة، ونطلع بعدد بسلاسل كما تبغوا نتوما، المهم يكون عدد فردي. هادي كملت معكم السلسلة، غادي نقيسها معكم بالسنتيمتر. هي زعما نعاود درتها بالإنش، نعاودها بالسنتيمتر. ما تجبدوش السلسلة تاعكم باش تعرفوا تعبروها، متكسلوهاش، خلوها نورمال. دارت معنا 80 سنتيمتر تقريبا، 80 سنتيمتر. هيا نبدو مع بعض، نحسبو 5 سلاسل، يعني 1 2 3 4، في الخامسة ندخلو في الرابعة عفوا. نديرو عمود من بعيد، ونديرو سلسلة فراغ، ونخلو سلسلة وحدة، وندخلو نديرو عمود من بعيد، ونخلو سلسلة، ونعاودو نخلو سلسلة، ونديرو من بعيد، نعاود نديرو سلسلة، ونخلو سلسلة وحدة فراغ، ونديرو عمود هكذا حتى للآخر. نديرو سلسلة فراغ، ونديرو عمود حتى للآخر نخدمو. هاني معاكم في الأخير، نديرو عمود بعد ما درنا سلسلة فراغ، وما نكملوش العمود باش نبدلو الخيط درك، نبدلو لا كولور اللي تبغوها. انا غادي ندخل دروك الغوز، ونطلعو نمتنو، نخلو دايما زايد، دوكا من بعد نقولكم علاش. نخلو دائما الزايد، نقصو هذا الخيط دو باز تاع القاعدة اللي نخدمو بيه، هو دايما نخلو دايما واحد 5 سنتيمتر هكا، ولا في كل نطلعو سلسلتين، سلسلة تاع غرزة الحشو وسلسلة تاع الفراغ. نقلبو الخدمة تاعنا بالشغل، نبدو ندخلو في الفراغ تاع العمود، نديرو غرزة حشو ماي سيغي، نعاودو نديرو زيرو مادا بين الخيطان، نديرو سلسلة، وندخلو في الفراغ ونديرو غرزة حشو، سلسلة
ونديرو غرزة حشو في الفراغ، نعاودو نديرو سلسلة، نخدمو كيما هاك حتى للأخير، سلسلة في الفراغ غرزة حشو، غرزة حشو حتى للتالي نديرو نكملو كيما هاكا حتى للتالي على طول السلسلة. دوكا أنا في الأخير سلسلة غرزة حشو، سلسلة غرزة حشو، سلسلة، منكملوهاش دروك، نخلو زوج سلسلات ونجيبو لا كولور دو باز تاني نعاودو تاع القاعدة اللي رانا نخدمو بيها، ماشي نبدلو لا كولور تاعنا اللي اختاريناها باش نطلعو لا كوفرتور نخلوها، نبدلو غير لي كولور تاع اللي باش نخدمو غرزة الحشو، نطلعو 3 سلاسل زائد سلسلة وحدة يعني 4، ونقصو هذيك الغوز، وقلتلكم دايما نخلو حاجة 4 سنتيمتر 5 سنتيمتر، ندورو الشغل تاعنا ونخدمو أعمدة دي بغيت فوق كل غرزة حشو، ونديرو سلسلة وعمود من بغيت، سلسلة وعمود، يعني فوق العمود اللي درناه نعاود نديرو عمود، سلسلة وعمود، نبقى نخدم كيما هاكا حتى الأخير، أعمدة حتى الأخير، في الأخير سلسلة عمود، سلسلة عمود، متنسوش هاديك التالية دايما متخلوهاش باش تجو نيشان، ومنكملوش العمود وندخلو كولور وحدة أخرى اللي اختاريتوها، أنا اختاريت هاد الفيشيا، دايما نخلو قلتلكم حاجة 4 5 سنتيمتر، نطلعو بسلسلتين يعني سلسلة تاع غرزة الحشو وسلسلة تاع الفراغ، نبداو نقطعو داك الخيط تاعنا دو باز ونخدمو غرز حشو ندورو الشغل، سلسلة غرزة حشو، سلسلة غرزة حشو، سلسلة غرزة حشو، سلسلة غرزة حشو، نبقاو نخدمو كيما هاكا حتى التالي كيما هاك، دايما تاعنا سي فاسيل ماشي حاجة واعرة، خدمة تتكرر، راني في التالي سلسلة غرزة حشو، عاود سلسلة غرزة حشو ومنكملوهاش ونديرو الخيط تاعنا بون انا اختاريت باش دايما نقطعو نخلو 4 سنتيمتر 5 سنتيمتر من اللون اللي نديروه، مخصكمش تغلطو كيما انا غلطت انا دروك، نعاودو دروك نروحو للخيط تاعنا دو باز، شتوني دروك انا كي غلطت، ملي خصكم تكونوا حريصين ما تغلطوش.
لي بريد نديروهم باللون تاعنا دو باز، ولي هادوك لي ماي سيغي لي كولور اللي اختاريتهم. نطلعو ب4 سلاسل. نخدمو كيما بدينا. شتو ديت الخيط اللي قطعته، هزو رواحكم. شتو ضحكوش عليا. نطلعو 3 سلاسل زائد سلسلة فراغ. نديرو نفس الشيء، عمود، سلسلة، عمود، سلسلة. انتبهوا يعني الأعمدة تكون فوق بعضياتها تاع لا كولور دو باز. نكملو مع كيما هكا لا كوفرتور تاعنا، نبدلو لي كولور شا هو لا كولور دو باز خلوها غير هي. راني في الأخير معاكم. نديرو عمود، سلسلة، تنتبهوا باش هاكا في التالي تعرفوا هاذيك متصوتوهاش باش تجيكم نيشان سطر واحد ماشي تقعد تميل لكم. نخلو السلسلتين ونديرو لا كولور. راني درت دروك البلون. نقص الخيط، نقعدو كيما هكا نخلو 4 سنتيمتر 5 سنتيمتر في التالي نقولكم علاش. هنايا غرزة الحشو دايما نطلعو سلسلتين، يعني سلسلة تاع الحشو وسلسلة تاع الفراغ. نكملو كيما هكا، سلسلة وغرزة حشو، سلسلة وغرزة حشو حتى الأخير. يعني في الأخير معاكم سلسلة غرزة حشو، سلسلة غرزة حشو. خلو سلسلتين وندير لا كولور اختاريتها دو فيغ اوليف. هي نورمالمون نديرو لا كولور دو باز تاعنا. دايما ما تنسوش كي تجو كي تكملوا غرزة الحشو دايما نروحوا لا كولور دو باز. هذه هي. باش نخدموا الأعمدة. فوالا زايروا الخيط تاعنا.
ونطلعو ب3 سلاسل، 2 3 والرابعة تاع الفراغ. نخدمو أعمدة، نديرو حسابنا بلي العمود فوق العمود تحتاني، سلسلة، زيرو الخيط نتاوعكم تخلو شي فوالا، سلسلة كيف عمود، سلسلة، عمود حتى الأخير. نكمل معاكم، سلسلة، عمود، سلسلة، هذه دايما هذه التالية دايما نصور روحكم منها، تحسبوها مكانش ولا خاطش تدرب، عمود متكملوش وتدخلو لا كولور، يعني هاد الفيغ اوليف لي قبيله بغيت نديره، نطلعو بسلسلتين، طبعا نقصو الخيط الاخر تاع غرزة حشو، عاودت غرزة حشو، سلسلة، غرزة حشو، يعني لازم لي كولور اللي ديرهم بغرز الحشو هادي راها باينة، لا باز بالأعمدة. حتى التالي نكمل معاكم يعني في التالي سلسلة، غرزة حشو، بغيت نكمل معاكم لي كولور هكا باش تفهموا معايا، من تما نكملها ونعاود نرجع لكم، راني نوري فيكم لي كولور اللي دخلوهم، يعني لي كولور اللي دخلتهم زعما في لا كوفرتور، هذه هي. وسمحوا لي اللي طولت معاكم في الفيديو، هذا غير باش نفهمكم. دروك لا كولور دو باز باش نخدمو أعمدة، عمود، سلسلة، يعني الخدمة غير تتكرر ماشي تتكرر معانا، ساهلة بها. أعمدة نكملو كيما هاك حتى الأخير، يعني في الأخير معاكم نكملو دايما بعمود، سلسلة، دايما ننبهكم على هذيك التالية، غرزة الحشو ندخلو فيها ونخلو سلسلتين، ونبدلو لا كولور، انا جبت لكم الغوج، نطلعو بسلسلتين ونخدمو غرز حشو، غرز كيما هكا، نطلعو لا كوفرتور حتى التالي ونتلاقو. ايا غادي نكمل معاكم خواتاتي لا كوفرتور اللي بديناها مع بعض، كيما بدينا هنايا ها هي الاولى البديه، وغادي كملنا كيما الالوان اللي عندكم، لعبوا بالالوان، انا هادو الالوان اللي كانوا عندي درتهم كيما هكا. ايا هذه انا في الاخير في الثاني غادي نكمل معاكم التاليه، خاطرش كيما بدينا بهاد لا كولور القاعده غادي نكملوا بها، سلسله،
عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود بلفة، سلسلة، عمود بلفة، سلسلة، عمود بلفة، سلسلة، عمود بلفة، سلسلة، سلسلة، عمود بلفة، ونكملو نثبتو بسلسلة ونقصها شوية كيما قلت لكم، نخلو دائما هذوك الزوائد ونفهمكم علاش. نقصوها ونجبدو الخيط كيما هكا. هيا هنايا هذوك الخيطان اللي قلت لكم نخلوهم، هاني عقدتهم كيما هكا، ديروا هكا باش يديروا كالشراشيب كيما هكا. فوالا، راني ثاني الجهة الأخرى اللي خدمتها. غادي نكمل معاكم نوريكم كيفاش خدمتهم. عفوا. هانو هاهم هادو اللي عقدتهم، هادو باقيين، هادو تدو هكا دائما على حسب الخيط اللي عندكم. الا كان عندكم الخيط رهيف تدو 4، ولا عندكم غليظ تدو كيما انا ساميك زعما. ندي 3 ندوبيهم كيما هاك، نستعين بالكروشي تاعي نجبدهم وندير عقدة بشوية، طلعوها باش تجيكم هشام، ماشي تجيبوها في النص هنايا ولا. نعاودو نحكم 3 واحد اخرين، 3 واحد اخرين، نلوي كيما هاك، نستعين بالكروشي تاعي ونعقد، ندير عقدة، نعاود نجبد. هي في خاطركم وشوية عليكم. نعاود نجبد 3 واحد اخرين، نعقدهم كيما نجبدهم كيما هاك. باقي لي غير زوج، 3 تما غادي يبقولي هادو وحدهم، معليش هكا. نجبد كيما هاك، هاولي هادو غير زوج مع بعض، معليش شتو قريب نغلط. هي دروك نروحو نقصوهم على حساب هادو اللي ما قصتهم، خاطش باسكو من بعد ايغاليزوهم كاع تردوهم كيف كيف، متخلوش وحده طويله وحده قصيره وحده. هاهم هادو اللي خدمناهم، نديروهم على حساب هادو. تحزموهم تنقصوهم. هذه هي من رانا على ابواب الشتاء، نسحقوها بزاف هذه في السهرات. وماذا اقول لكم، الى فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.